مرحبا روي ببيروت، احلى بيروت، على الروشه عم نعمل شيشة، او باللبناني عم نعمل ارجيله. لحظه بليز، هذا البارت 2 عن ماي بيست فريند سامي، انا كثير بحبه وانا ما كنت انه هو بحبني اكثر. بالحياه كل شيء بينشرى بالمصاري الا الكاريزما، سبحان الله، يا ربنا بيعطيك اياها، يا ربنا بياخذها منك. دونك من هالليالي السوداء النحسه المنيله ب60 نيله، كنا عم نلعب ورق وعم نأرجل لتنتين الصبح هيك. لحظه كثير، مثل عادي ماي بيست فريند سام طالع بالدق، سحبنا له الدق من زلايمه اخر تكه، عصب واسود وخضر وصار لونه موف. قام حدا من الشباب اصحابنا بدهم يوصلونا على البيت، هذا الشاب الثاني غير الشاب بالفيديو الاول ادروليكي. دونك عرضي وصلنا، هذا صاحبنا شاب كان معه سياره جاغوار سيلفر، تغيره وجاب سياره بلاك مرسيدس. بتصير احسن العيال، ما في شيء فوق الطبيعه. طلعنا بالسياره، طلع هيك سام مستغرب الوضع، قال له يا مش سيارتك كانت فضيه؟ قال له شو هاي؟ قال له لك وين سيارتك الفضيه الفضيه؟ ما كيف يفهم، قال له شو؟ فزيا روي، قال له يا سام هيدي اسمها سيلفر، سيارته السيلفر. قال له اه مزبوط، ايه، قال له هيدي سيارتي الاكس جاكوار. قال له اجرتوها؟ لك لمين اجرتوها؟ يا حبيبي يا سام، ما حدا اجر حدا وما حدا اشترى حدا، هي جاكوار سيلفر. لك قديشك سميك وقديشك تقيل، قديشك زنخ وتقيل وما بتنهضم حتى مع السفن اب حبيبي.